السلام عليكم. إن مجرد الحديث عن مثلث برمودا يبث الرعب في قلوب السامعين، لما للاسم من غموض يسيطر على تفكير البشر، حيث اختلفت الروايات حوله واعتبره الإنسان لغزا محيرا. ولا زال هنالك أمل في معرفة حقيقة هذا اللغز وعلاقته بالأرواح والشياطين. عرف مثلث برمودا قديما على أنه خرافة، ولكنه تحول في العصر الحديث إلى حقيقة يسعى الإنسان جاهدا لاكتشاف سرها، متحديا نفسه ومستخدما جميع أجهزة الرصد والتكنولوجيا. المثلث اسم آخر وهو مثلث الشيطان، وجاءت هذه التسمية بسبب اختفاء الطائرات المفاجئ عند مرورها بالقرب منه. أهلا بكم في قناة أن تعلم أكثر. معكم أحمد، وفي هذه الحلقة سوف نتكلم عن مثلث برمودا، مثلث الرعب والغموض، فتابعونا. التعريف بالمثلث: وهو منطقة جغرافية على شكل مثلث متساوي الأضلاع، يقع في المحيط الأطلسي بين جزيرة برمودا وبورتوريكو وفورت لودرديل بولاية فلوريدا. وتصل مساحة مثلث برمودا إلى 1,140,000 كيلومتر مربع. وتشكل منطقة برمودا مثلثا متساوي الأضلاع يبلغ طول كل ضلع نحو 1500 كيلومتر. وسميت المنطقة بهذا الاسم نسبة إلى جزر برمودا، والتي تتكون من مجموعة من الجزر البالغ عددها 300 جزيرة. ويقال أنه عندما أبحر كريستوفر كولومبوس عبر هذه المنطقة في رحلته الأولى لاستكشاف العالم الجديد، ذكر أنه شاهد لهبا كبيرا من النار يعتقد أنه نيزك تحطم في البحر في ليلة ما. كما ذكرت معلومات عن عدم انتظام قراءة البوصلة في تلك الفترة. أما تسميته بهذه الأسماء المختلفة والتي ترتبط بالموت والخوف، ويعود لمزاعم عن وقوع الكثير من الحوادث الغامضة والاختفاءات الغريبة لأشخاص مروا عبر هذا المكان. يمثل أبرز هذه الحوادث اختفاء مجموعة طائرات في عام 1945 أثناء تحليقها فوق المثلث، وتوجد حوالي 50 سفينة و20 طائرة ادعي اختفاؤها أثناء مرورها من المثلث خلال القرن العشرين والقرن التاسع عشر. ما تفسير الاختفاء غير المبرر؟ لا توجد نظرية خاصة لحله ولتفسير الغموض الخاص به، حيث ورد عن أحد المشككين في ظاهرة الاختفاء أن الاختفاء الحاصل في مثلث برمودا ليس منطقيا، كما أن الشعاب المرجانية والعواصف والتيارات قد تشكل تحديا كبيرا في الملاحة البحرية. ويشير خفر السواحل الأمريكي أنه خلال استعراض الخسائر التي حدثت من اختفاء طائرات وسفن على مر السنين، لم يتم اكتشاف أي أمر يدل على أن الاختفاء كان نتيجة شيء غير الأسباب المادية، كما لم يتم تحديد أي عوامل استثنائية تسبب الاختفاء الحاصل. يمكن تلخيص التفسيرات المعقولة التي تم تقديمها لتفسير ظاهرة مثلث برمودا كالآتي: الضباب الإلكتروني، وهي عبارة عن ظاهرة يلتصق فيها الضباب بالطائرة أو السفينة، حيث يؤثر الضباب بالأجزاء الإلكترونية منها ويؤدي إلى تعطيلها وبالتالي انحرافها عن مسارها. الأعاصير المدارية، حيث أدت العواصف والأعاصير المدارية إلى قتل وإغراق العديد من الأشخاص، وقد تم إلقاء اللوم عليها في إغراق العديد من السفن في منطقة المثلث. هيدرات الميثان، حيث يمكن أن يسبب انفجار الغازات الضخمة تحت الماء لاختفاء السفن في منطقة المثلث، وذلك بسبب الانهيارات الأرضية التي قد تحدث تحت سطح الأرض، حيث تؤدي الغازات إلى انخفاض كثافة الماء بشكل كبير، مما يؤدي إلى غرق السفن فجأة. كما يمكن أن يؤدي الغاز إلى التأثير على الطائرات وتدميرها. الغيوم السداسية، ويعد هذا التفسير من أحدث التفسيرات المقدمة في ظاهرة مثلث برمودا، حيث تؤدي هذه الغيوم إلى تكوين قنابل هوائية ينجم عنها رياح قوية جدا تكفي لتوليد موجات من ارتفاع أكثر من 45 قدما، وقد تهبط هذه القنابل الهوائية في المحيط وتؤدي إلى حدوث الكوارث فيه. أشهر الحوادث المسجلة التي تم تسجيلها في منطقة المثلث ما يلي: الرحلة 19 في 5 ديسمبر كانون الأول من عام 1945 اختفت 5 من القاذفات البحرية الأمريكية والتي تعرف باسم الرحلة 19، حيث اختفت في ظروف غامضة ولم يعثر لها على أي أثر.
وقد تم إرسال طائرة بحرية أمريكية تحمل 13 رجلا للبحث عنهم، إلا أنها اختفت أيضا ولم يتم العثور على أي أثر له صلة بهم، وتعد هذه واحدة من أكثر الأسرار المحيرة في تاريخ الطيران. طائرة DC-3 في 28 من شهر كانون الأول ديسمبر لعام 1948 اختفت طائرة من النوع DC-3 خلال رحلة من سان خوان بورتوريكو إلى ميامي. وقد قال الطيار روبرت لينكويست لطاقم الإصلاح أن ضوء التحذير لم يكن يعمل لديه، ولكنه لم يكن يرغب في تأخير الإقلاع عن الموعد المحدد لإجراء الإصلاحات. وكانت الطائرة تحمل 29 راكبا بالإضافة إلى 3 من أفراد الطاقم. وقد ورد تقرير عن الطائرة يخبر بأنها كانت على بعد 50 ميلا جنوب ميامي، وذلك منذ أن تم الإبلاغ عن انتقالها من نيو أورلينز. وقيل أنه من الممكن أن تكون الطائرة قد انحرفت عن مسارها، لذلك لم يتم العثور عليها أو يسمع أي شيء عن ركابها. USS سايكلوبس هي عبارة عن سفينة ضخمة اختفت في شهر آذار مارس من عام 1918. كانت السفينة تحمل على متنها أكثر من 300 شخص، ولم يعثر على أي أثر لها. كانت خسارتها من أكبر الخسائر الفادحة في منطقة مثلث برمودا، وكان اختفاؤها بعد مغادرتها لمنطقة باربادوس. وفي الأخير هي منطقة شهيرة بسبب عدة مقالات وأبحاث نشرها مؤلفون في منتصف القرن العشرين تتحدث عن مخاطر مزعومة في المنطقة، ولكن إحصاءات خفر السواحل للولايات المتحدة لا تشير إلى حدوث حالات اختفاء كبيرة لسفن وطائرات في هذه المنطقة أكثر من مناطق أخرى. كما أن العديد من الوثائقيات أكدت مؤخرا زيف الكثير مما قيل عنها، وكذلك تراجع العديد من التقارير بحجة نشرها للأحداث بصورة خاطئة. واعترفت العديد من الوكالات الرسمية بأن عدد وطبيعة حوادث الاختفاء في مثلث برمودا كانت مشابهة لغيرها من المناطق في باقي المحيط لا أكثر. إذا أعجبت بالمحتوى ورغبت في استمرارنا على عمل المزيد، نرجو منك الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد ومفيد من القناة، وعمل إعجاب للمقطع ونشره لدى وسائل التواصل الاجتماعي.